يعرف كيف يكون محبوبا بين الناس، يسعى ويحاول نشر السعادة. وأن يزيد عن الضعف أيضا. جوركاي في ركنية وراسية في المرمى، هذا الثاني. زين الدين زيدان يحرز الهدف الثاني. من توم اند جيري وعالم سمسم وكابتن ماجد لسبيس تون، من عمرو ومنير وإيهاب وفؤاد وحميد لويجز وأمير عيد وتو ليت وكايروكي، من العجمي والمعمورة لمارينا ومراقية للساحل والجونة، من مايكل جاكسون ومادونا ومايكل جوردن وتوباك لذا ويكند وأديل وليدي جاجا وإمينيم، من الياهو والماسنجر للفيسبوك والإنستجرام والتيك توك، من الراديو والتلفزيون للنتفليكس واليوتيوب، من رونالدو الظاهرة وروبرتو باجيو وزين الدين زيدان لرونالدو البرتغالي وليونيل ميسي، من الموبايل النوكيا بنغمات مجسمة للأندرويد والآيفون، من سوبر ماريو والأتاري للبلاي ستيشن 1 وبلاي ستيشن 2 و3 و4 و5. لو انت يا صديقي من جيل التسعينات فانت اكيد عشت كل الحاجات دي واكتر. ليه جيل التسعينات هو اكتر جيل مميز في اخر 50 سنة؟ وايه الحاجات اللي اثرت في تكوين الجيل ده؟ وليه مواليد جيل التسعينات بيشوفوا ان هم اكتر جيل اتظلم في التاريخ؟ تمام يا صديقي، حضر قهوتك تعالى نتكلم في كل ده. انا ماجد نوار والفيديو ده مهم ليك لو انت من مواليد التسعينات. طيب مبدئيا يا صديقي خلينا نفترض مجموعة من الافتراضات. اولهم ان انت يا صديقي شخص من مواليد التسعينات. تاني افتراض ان انت مش من مواليد التسعينات لكن عايز تعرف ليه دايما مواليد التسعينات شايفين ان هم اكتر جيل اتظلم في التاريخ. ومش محتاج افكرك يا صديقي ان ده مجرد رأي شخصي. يعني ببساطة يا صديقي الموضوع عبارة عن دردشة، ريفلكشن، مراجعة من شخص من مواليد الجيل ده على فترة التسعينات. تمام؟ تمام. خلينا نبدأ بسؤال. ليه من وجهة نظري جيل التسعينات هو أكتر جيل مميز ومختلف في آخر 50-60 سنة؟ من وجهة نظري يا صديقي إن السبب الرئيسي في إن جيل التسعينات يكون جيل مميز ومختلف هو كمية الحاجات اللي عدى بيها الجيل ده في آخر 30-35 سنة. يعني لو أنت من مواليد مثلا سنة 90 91 95 96 مثلا، فانت على مدار 30-35 سنة عديت بأي حاجة وأي حدث ممكن أي شخص يعدي بيه في أي حقبة زمنية في العالم. فعلى سبيل المثال يا صديقي لو هنتكلم مثلا عن الأحداث السياسية، فبداية أصلا فترة التسعينات كانت انهيار الاتحاد السوفيتي وتقسيمه لمجموعة من الدول، مرورا بعد كده بحرب الخليج، انتفاضة فلسطين وأحداث محمد الدرة، مرورا بعد كده بأحداث 11/9 في أمريكا، وغزو العراق في 2003، وثورات الربيع العربي في تونس ومصر واليمن وليبيا، والأحداث السياسية اللي حصلت في ليبيا وسوريا، ومؤخرا الأحداث اللي بتحصل في غزة ولبنان. لو مثلا هنتكلم عن الكوارث الطبيعية والبشرية فخد عندك عبارة بتغرق، طيارات بتقع، تسونامي، زلازل، براكين، مرورا بأزمة كورونا وإن العالم كله قاعد في البيت. ده غير طبعا الثورة الكبيرة اللي حصلت في تكنولوجيا المعلومات والإعلام المرئي والمسموع والإنترنت. فما أعتقدش إن في حقبة زمنية في التاريخ الحديث حصل فيها كل الحاجات دي في 30-35 سنة. حاجة كمان بشوف إنها أثرت جدا في شخصية فترة التسعينات هي التأثر بالثقافة الغربية أو الانفتاح على الثقافة الغربية أو فكرة البوب كولتشر. والثقافة الشعبية أو البوب كولتشر دي هي ببساطة الرياضة، المزيكا، الأدب، الفنون، المسرح، السينما. فهتلاقي برضو الجيل ده هو شهد مرحلة انتقالية في الكورة مثلا من جيل مارادونا لبعد كده بقى سطوة الدوري الإيطالي ورونالدو البرازيلي والزيدان وباجيو والناس دي، للتيكي تاكا والبراجماتية البحتة في الكورة والتاكتكس بتاعت جوارديولا بقى ورونالدو وميسي والجيل الجديد. يعني هتلاقي في المزيكا الجيل ده شهد مايكل جاكسون مثلا، مادونا. مش عايز
جاكسون ولا عايز ابوس مادونيا، انا عايز بس اروشن واتهنى واخش الدنيا. والناس دي كان في وقتهم عندهم تأثير على الجيل بتاعهم بشكل مش طبيعي، مش بس في محيطهم لكن على مستوى العالم ومن غير اي سوشيال ميديا. انت لو جبت شخص عنده 80 90 سنة وقلت له تعرف مايكل جاكسون، هيقول لك اه. ممكن ما يبقاش عارف هو بيعمل ايه، لكن هو عارف الاسم، وده يوريك مدى تأثير الشخصيات دي على العالم. والبيك بتاع الناس دي او قمة نجاحهم كانت في طلعة جيل التسعينات. البوب كالتشر في مصر او الثقافة الشعبية اللي موجودة في مصر واللي هي موجودة طول الوقت في الافلام والمسرح والمزيكا. وعلى سبيل المثال يعني انت لو خدت مثلا عمرو دياب ومحمد منير بس كمثال، وتأثيرهم على المزيكا او على الموروث الثقافي الموسيقي في مصر في فترة التسعينات، فهتفهم قد ايه الجيل ده كان عنده مزيج او عنده ميكستشر مميز جدا من الثقافة بكل انواعها. علشان كده يا صديقي قلت لك ان جيل التسعينات عنده مخزون ثقافي هائل بكل اشكال الثقافة وانواعها، سواء كانت ثقافة محلية او ثقافة غربية. ممكن حتى مواليد جيل التسعينات ما يبقوش عارفين ان المخزون ده موجود، لكنه موجود لانهم حرفيا كل الحاجات دي هم عاشوها ومحدش حكى لهم عنها. وفي نفس الوقت كل الحاجات دي خلت فيه زي فجوة او جاب بين جيل التسعينات والاجيال اللي قبله والاجيال اللي بعده. وهنا يا صديقي ممكن تسأل سؤال، انا عارف ان انت عايز تسأل سؤال، طب ما هو برضو جيل الثمانينات والسبعينات والستينات عاشوا الحاجات دي مع جيل التسعينات. تمام يا صديقي، لكن انا بكلمك عن فترة بيتكون فيها جيل، بمعنى ان الحاجات دي كلها حصلت في 30 35 سنة، يعني في مرحلة طفولة الجيل ده وفي مرحلة المراهقة بتاعته وفي مرحلة الشباب. ما حصلتش مثلا وانت عندك 50 60 سنة، فبالتالي حياتك الى حد ما استقرت. فعلشان كده بقولك ان الاحداث دي تأثيرها كان كبير جدا على مواليد جيل التسعينات. طيب خلينا كده نرسم تايم لاين لمواليد جيل التسعينات، ونبدأ بفترة الطفولة، المراهقة والشباب، وندردش في كل مرحلة على جنب. وخلينا نبدأ بفترة الطفولة اللي هي سبب رئيسي في تكوين شخصية الجيل ده. نبدأ مثلا بالتعليم. مواليد جيل التسعينات سواء في مصر او بره مصر كان مرحلة التعليم بتاعهم مرحلة تقليدية جدا زي الاجيال اللي قبلهم. يعني الاعتماد الاساسي كان على المذاكرة بتاعتك في البيت، او لو انت بتروح المدرسة في المرحلة الابتدائي والاعدادي، محدش كان بيروح المدرسة في الثانوية العامة، او لو انت ظروفكم الى حد ما كويسة، او حتى لو يعني مش احسن حاجة بس اكيد برضو كنت بتاخد دروس خصوصية. فهي دي كانت مصادر التعليم بتاعك او الحاجات المتاحة ليك علشان تتعلم. ففي ادوات تعليميه كتير او مصادر تعليميه كتير موجوده دلوقتي ما كانتش موجوده في فتره التسعينات، زي مثلا الكورسات اللي بتتقدم اونلاين او المحتوى اللي بيتقدم على اليوتيوب. الحاجات دي ظهرت ممكن في اواخر مرحله التعليم بتاعه فتره التسعينات، يعني وانت في ثانويه عامه او انت في اولى جامعه ثانيه جامعه ابتدت الحاجات دي تظهر والناس تعرفها. علشان كده هتلاقي ان الجيل ده اغلبه كان فعلا بيذاكر، كانوا شاطرين، لان انت ما عندكش اوبشن تاني، انت لازم تذاكر علشان تدخل الكليه او الجامعه. وما كانش فيه بقى الاوبشن بتاع الجامعات الخاصه، انت لو ما جبتش مجموع كليه الهندسه مش هتدخل كليه الهندسه، لو ما جبتش مجموع كليه الطب مش هتدخل كليه الطب. دلوقتي ممكن تجيب 60 و70% وتدخل كليه طب وهندسه عادي جدا بما انك بتدرس في جامعه خاصه. لو هنتكلم عن حاجه تانية ليها علاقه بفتره الطفوله هي العلاقات الاسريه، هتلاقي ان معظم مواليد جيل التسعينات عندهم فكره الارتباط بعائلتهم جدا، او بيحبوا مفهوم العيله وبيحبوا التجمعات العائليه. وده ببساطه لان طفولتهم كانت بشكل اساسي حوالين عيلتهم، بمعنى ان ما كانش فيه مشتتات كتير للجيل ده في فتره طفولته. يعني انت بتروح من المدرسه تتغدى تقعد تلعب شويه مثلا وبعد كده تقعد تذاكر. في الاجازات بتاعتك انت بتسافر مع اهلك، في خميس وجمعه مثلا انت برضو قاعد مع اهلك بتتفرجوا على التلفزيون او بتزوروا قرايبكم، انت بتتصل بقرايبك كنوع من انواع الترفيه. سفرياتك والمصيف والكلام ده مع قرايبك، ولو انت قرايبك مثلا معاك في نفس المنطقه فاكيد انتوا بتنزلوا تلعبوا مع بعض في الشارع. فالترابط ده او العلاقه الاسريه دي مع غياب المشتتات الكتير زي ما قلنا قللت حده التمرد اللي ظهرت في الجيل اللي بعد كده. طيب ندخل بعد كده على مرحله المراهقه. في دراسه يا صديقي اتعملت سنه 2023 من سنه تقريبا في جامعه سيدني في استراليا عن اكتر جيل في اخر 50 سنه عنده مشاكل نفسيه او عنده مشاكل في المنتل هيلث بتاعته. وطبعا يا صديقي كانت النتيجه ان مواليد جيل التسعينات هم اكتر جيل عندهم مشاكل نفسيه او عندهم مشاكل في الصحه النفسيه بتاعتهم. والدراسه بتقول ان الفتره من 2005 ل 2016 معدل حالات الانتحار او الفئه العمريه اللي حصل فيها حالات انتحار كتير جدا كانت معظمها لمراهقين من جيل التسعينات. وزي ما قلت لك يا صديقي السبب في ده هو كميه الاحداث اللي حصلت
للجيل ده بالذات في فتره المراهقه بتاعته. فما كانش في فترات انتقاليه طويله يقدر المراهقين بتاع الجيل ده يشموا فيها نفسهم ويعرفوا هم عايزين ايه ومش عايزين ايه. انت بتطلع من حاجه على حاجه على حاجه، وفجاه العالم حواليك عمال يجري بسرعه جدا جدا جدا. انت بتحاول تتمسك بالمفاهيم اللي انت اتربيت عليها اللي هي old fashioned لناس كتير، وفي نفس الوقت بتحاول تلحق العالم الجديد اللي كل يوم في حاجه عماله تتطور. فده سبب عند المراهقين بتوع جيل التسعينات جاب، او حصل عندهم مشكله، خلل ما. وبما ان فتره المراهقه هي الفتره اللي بيتكون فيها بشكل كبير جدا شخصيتك وطموحاتك للمستقبل، فبما ان المستقبل نفسه كان ضبابي بسبب الاحداث الكتير اللي بتحصل، فده خلى مواليد جيل التسعينات الى حد كبير يا اما مع الوقت تبدا طموحاتهم واحلامهم تتغير او تتلاشى. يعني الشخص اللي هو مواليد جيل التسعينات ده كان مثلا بيبص على والده او والدته وهو عايز النموذج ده. انا عايز ادرس، اخلص، ادخل الجامعه، اخلص الجامعه، ادخل الجيش، اخلص الجيش، اتجوز، اشتغل، اخلف، بعد كده اتقاعد وخلاص واعيش في سلام. لكن هو لقى ان مفيش اي حاجه من الحاجات دي بتحصل. مرحله الشباب، خليني اقول لك يا صديقي انه معظم الناس اللي كانت في الميادين في ثورات الربيع العربي سواء في مصر او في تونس او في اماكن تانية كانت اغلبها او نسبه 90% منها من مواليد اواخر الثمانينات وجيل التسعينات. فكره اصلا ان الشباب ينزلوا علشان يعملوا ثوره في بلد مثلا زي مصر، ده يوريك قد ايه الجيل ده كان متدمر وكان المستقبل بتاعه ضبابي، هو مش عارف ايه اللي جاي، فكان لازم ينزل الشارع علشان يغير. ولكن يا صديقي لما تفاجئ الجيل ده انه بعد ما نزل الشارع وبعد ما عدى بثوره واتنين مفيش اي حاجه اتغيرت، بدا يبقى ما عندوش نفس الشغف ولا عنده نفس الموتيفيشن والدوافع اللي ممكن تخليه يحقق حاجه كبيره في حياته. الاجيال اللي قبل كده كان عندهم الى حد ما الحد الادنى ان انت تعيش بيه، على الاقل يا صديقي انت هتتخرج هتلاقي مكان تشتغل فيه، بعد سنه سنتين ثلاثه هيجي لك تعيينك زي ما كانوا بيقولوا عليه، والمرتب ضعيف بس على الاقل في حاجه. لكن الجيل بتاع التسعينات هو ما لحقش اي حاجه من الحاجات دي، ولا لحق فكره ان انا لما اتخرج يبقى عندي التعيين بتاعي، ولا لحق فكره ان انا اقدم على اسكان الشباب ويجي لي. فكل العناصر اللي انت من خلالها بتقدر تكون مستقبل بقت مش موجوده. فاغلبيه الجيل ده يا اما فقد الامل وابتدى يتعايش على الوضع اللي هو فيه، يا اما سابوا البلد وهاجروا او اتغربوا يعني. فمن هنا بتيجي فكره ان الجيل ده هو فعلا اكتر جيل اتظلم في اخر 50 60 سنه. ومش معنى كده يا صديقي ان الجيل القديم او الجيل الجديد جيل وحش، لا، كل جيل ليه مميزاته، كل جيل عنده الحاجات اللي اثرت في نشأته، كل جيل عنده الظروف المحيطه اللي خلت او اللي ساعدت في تكوين شخصيه الجيل ده وطريقه تفكيره. ايه اكتر حاجه بتحبها في فتره التسعينات؟ اكتب لنا في الكومنتس. كابتن ماجد مثلا او تسوباسا ومجله كابتن ماجد او مجله ماجد كانت من اشهر الحاجات في التسعينات. يعني انت كنت شخصيه مرموقه في التسعينات، انت كنت مثلي الاعلى وانا صغير. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناه وتفعل زر الجرس علشان توصلك كل حاجه اول باول. I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his ways.